السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الحلقة الرابعة من برنامج إبدو أستيس. شفنا في الحلقة الماضية في موضوع البيروتيك، شفنا كيفاش نجوتيو ان بوليس، كيفاش نجوتيو نمط خط جديد في برنامج الكتابة تاعنا. وراح نشوفوا اليوم إن شاء الله في هذه الحلقة موضوع يتعلق بالويندوز. طبعا اللي يستعملوا الويندوز راح نتحدثوا على موضوع لي بور دوكيمون. سي كوا ان بور دوكيمون وكيفية استعمال لي بور دوكيمون. تبعوا معنا. عندنا بار اكزومبل هاد لاسين. الوغ عندنا اغوش هنايا البيسي تاعنا في لا ميزون، عندنا هنايا ان بيسي في لو طرافاي تاعنا، وعندنا ان بيريفيريك يو اس بي. الوغ لو كان نخدمو ان فيشي وورد نكتبوه في البيسي تاع لا ميزون تاعنا، نسميوه نيميرو 1. الوغ باش نديه معايا نموديفيه في الخدمه تاعي، يولي عندي ان دوزيام فيشي وورد توجور، ونديه في الفلاي ديسك. من الفلاي ديسك نديه للخدمه تاعي. الوغ الان التغيرات اللي حدثتو هنا في الفيشي رقم 2، اسكو هاد التغيرات تحدث في الفيشي رقم 1؟ طبيعة الحال لا. يجي دور البور دوكيمون هو اللي يقوم بالعملية، حيث بطريقة اوتوماتيكية كامل التغيرات اللي يحدثوا في الفيشي رقم 2 يولوا في الفيشي رقم 1. هيا نكتشفوا كيفاش. رايحين درك نعاودو سيناريو لاسان اللي درناها قبل. درك البيسي تاع الدار هو ويندوز اكس بي اللي رانا فيه دركا. مثلا نكري ان فيشي وورد، نكتب فيه الدوكيمون تاعي باغ اكزومبل نسميه بدو استيس. هاد الفيشي مثلا نكتبو ويندوز اكس بي، نكبروها شويه. فوالا دركا رانا خزنا الفيشي، نقدروا نطفيو الفيشي تاعنا. فوالا دركا الفيشي تاعنا وورد راه اكزيستي هنا في البيرو. واش ندير؟ نكري ان بورت دوكيمون. فوالا نحطو هنايا، نسميه نسميه يبدو استيس، ميهمش لونو يبدو استيس، ونحط فيه الفيشي هذاك. فوالا دركا نحل البيريفيريك يس بي تاعي، نحط يبدو استيس هنا. بور دوكيمون لازم يديبلاسي ماشي كوبي كولي، سينو متمشيش. فوالا دركا نروح ندير دركا الفلاي ديسك تاعي نديه لويندوز واحد اخر ولا بيسي واحد اخر نخدم فيه. الان راني في بيسي واحد اخر في ويندوز 7. راح ننجكتي فلاي ديسك تاعي. فوالا او طلع. نلقاو دركا البور دوكيمون راه هنا، نحلو البور دوكيمون. فوالا يقولنا الميساج تاع سينكرونيزاسيون. نحلو الفيشي هذاك يبدو استيس، نوديفيو فيه زعما كونكوا رانا في الخدمه. فوالا نلقاو ويندوز اكس بي، نزيدو لتحت ونقولو ويندوز 7 ونونجستري هنايا ونسكر الاخر. ومن بعد نحي الفلاش ديسك، نعاود نولي البيسي الاخر اللي فيه الاكس بي. الان ولينا الويندوز اكس بي، يعني الويندوز اللي راه الدور تاعو في هذا لا فيديو هو الويندوز تاع الدار. نحلو الفلاش ديسك، نلقاو طول البورتوكيمون تاعنا. دركا الفيشي الورد. فوالا نكليكيو عليه، نلقاو هنايا اكوتي ماتر اجور سات ليمون. واش يدير هنايا؟ كي تكليكي هنا يروح يدي كاع لي ميزاجور اللي راهم في لي بدو استيس هذا، يروح يموديفي لي الفيشي اللي راه اكزيستي هنا في البيسي اللي راه عندنا هنا، اللي راه في البيرو هذا. فوالا نقولوا ميتر اجور. فوالا نسكرو هاد لافونات. دركا نحلو يبدو اسيس هنايا. فوالا نلقاو ويندوز 7 تاباري. دركا راه دار لا ميزاجور وحده. الو ليكزومبل اللي خدمنا في هاد لا فيديو، الفيشي تاعنا راه في البيرو، نعرفو نقدروا نديرو لا ميزاجور فاسيلمون. مي ايماجين راك راك خدمت ان فيشي دي اون فوا، هيا نسيت وين راه الشومان تاعو. دركا
هذه البور دوكيمون تسهل لك هذه الخدمه تاع لا ميزاجور. هكذا نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم لاستي تاع هاد لا سيمين. اذا عجبتكم ما تنسوش تبارطاجيوها مع صحابكم في لي باج تاعكم. نتلاقاو الاسبوع الجاي ان شاء الله افيك اون استي جديده. سلام.